بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبناء طلبة الطب سنة أولى جامعي، نواصل دروسنا فيما يخص برنامجكم المقرر. اليوم سأتطرق إن شاء الله لدرس في السيتولوجي بعنوان لابوبتوز. هذا الدرس مبرمج عندكم، ولكني سأحاول اليوم أن أعطيكم نبذة عامة جينيراليتي على لابوبتوز، والمرة القادمة إن شاء الله نحاول نشرح الدرس المبرمج اللي موجود في المقرر تاعكم. نبداو كبداية. لازم نعرفوا بلي كاين بليزيور تيب دو مور سيلولير، يعني كاين هناك عدة طرق للموت الخلوي، من بينها لابوبتوز اللي رايحين نتطرقوا ليه ونتكلموا عليه اليوم في هذه العجلة. Il existe des différents types de morts cellulaires. عندنا من المعروفين الأولى النيكروز، لا نيكروز. عندنا لا نيكروز، لا نيكروز كذلك هو موت خلوي. c'est un mort cellulaire. ما هو النيكروز؟ النيكروز c'est un éclatement de la cellule، يعني كاين انفجار في الخليه. هذا ليكلاتمون في لا سيلول تاع لا ممبران بلازميك، لا سيلول محاطه اونتيري بار لا ممبران بلازميك، يحدث انفجار، وعندنا لو كونتوني تاع لا سيلول فا اتر ديفيرسي ا ليكستيريور، معناها المحتوى تاع الخليه راح يكون في الخارج، يعني كاين انفجار في الخليه، كاين اكلاتمون. هذا نوع من الموت الخلوي ولا لا مور سيلولير. هذا احد انواع المور سيلولير، حيث النيكروز بالعربيه يحدث تعفن، شغل تخمر للخلايا والاعضاء، يحدث لها نوع من الانفجار الخليه، او حتى الجدار اللي محيط بالخليه اللي هو لا ممبران بلازميك راح ينفجر. كاين نوع ثاني من المور سيلولير، عندنا لوتوفاجي اكسيسيف، هي سي اون ديجيستيون دي كونستيتيون انتراسيلولير، المكونات الداخليه للخليه يحدث لها ديجيستيون، عمليه هضم المحتوى تاعها، ويحدث اوتوفاجي معناها تاكل. وهذا النوع الثاني اللي هو سي لوتوفاجي سيلولير، اوتوفاجي سي لوتوفاجي اكسيسيف يعني كثيرا. ثم يجي النوع اللي راح نتكلموا عليه اللي هو لابوبتوز هو النوع آخر من الموت الخلوي. ما هو الفرق بين لابوبتوز ولا نيكروز وبقية مور سيلولير؟ لابوبتوز سي اون فونكسيون فيزيولوجيك، هي وظيفة فيزيولوجية في الخلية. سي اون فونكسيون فيزيولوجيك لا سيلول، هي سي ان مور سيلولير كي اولا لازم نشدوه في بالنا بلي تري بارتيكوليي، عنده خصوصيه خاصه به، وكذلك تري امبورطون. علاه تري بارتيكوليي وعلاه تري امبورطون؟ اولا لانه هذا تيب دو مور كي بيرمي ديليميني لي سيلول انديزيرابل. الجسم الانسان عنده هذه الوظيفه، لا سيلول عندها هذه القدره على مور سيلولير اللي تقدر انه الجسم يتخلص من لي سيلول انوتيل اي لي سيلول انديزيرابل، اي انواع من الخلايا اللي ما يحتاجهاش الجسم خلاص ادات الدور تاعها، كملت لا فونكسيون تاعها، يتخلص منها بهذه الطريقه اللي يسموها لابوبتوز اللي هي مور سيلولير. راح نشوفوا واش معنى لابوبتوز اللي هو مور سيلولير بروغرامي. سي مور سيلولير programmé. L'apoptose nécessite plusieurs étapes coordonnées، عدة مراحل منظمة باش يحدث لابوبتوز. لابوبتوز قلنا سي اون فونكسيون فيزيولوجيك، وظيفة فيزيولوجية. قلنا تري امبورطون، علاش؟ لخاطر يخلي الجسم يتخلص من كي بيرمي à l'organisme d'éliminer les cellules indésirables، لي سيلول انوتيل اللي غير مرغوب فيها واللي ما يحتاجهاش.
هاد لي زيتاب تاع لابوبتوز كاين دي زيتاب كوردوني منظمين. لابوبتوز مور سيلولير بروغرامي، يسمى مور سيلولير بروغرامي. واش معنى بروغرامي؟ يعني مبرمج، مثل بروغرام انفورماتيك. في داخل لا سيلول كاين دي زيليمون نيسيسير بور هاد المور سيلولير. يعني في داخل الخليه، في داخل لا سيلول، à l'intérieur de la cellule كاين شغل بروغرام. هذا البروغرام يشبه البروغرام تاع الانفورماتيك اللي ينظم موت الخليه لا مور سيلولير باه تموت بعد ما تكمل المهمه تاعها ولا يعود الجسم ما يحتاجهاش خلاص. دونك عندنا زوج حوايج، يا اما كاين اكتيفاسيون تاع هذا البروغرام هذا تاع المور سيلولير، واما نو اكتيفاسيون تاع هذا. اذا ما حدثش اكتيفاسيون انا قاعد ديزاكتيفي ما يحدثش مور سيلولير، ممكن ينجر عنه امور اللي راح نشوفوها من بعد، دي باثولوجي، امراض اللي راح تشوفوها من بعد ونطرقوا لها. وحتى لو حدث الطرق دابوبتوز، يعني حدث لابوبتوز بطريقه عشوائيه وزائده عن الحد، راح تحدث انواع اخرى من الامراض. قلنا نلخصوا الكل. سي اون فونكسيون فيزيولوجيك مور سيلولير بروغرامي. à l'intérieur de la cellule كاين بروغرام يشبه البروغرام انفورماتيك يخلي الخليه دير لابوبتوز. هادو نقاط اساسيه قبل ما نزيدو نطرقوا الموضوع الاخر. ما هو لابوبتوز؟ راح نشوفوا لابوبتوز ما هو، واش راح يحدث لا سيلول باه يحدث لابوبتوز. اول ما بارمي لي زيتاب اللي تحدث لا سيلول في لابوبتوز، اول حاجه راه يحدث ريتراكسيون دو لا سيلول. عندنا هذه لا سيلول مثلا وداخلها نوايو، راح يحدث عمليه ريتراكسيون. واش معناها؟ كاين تقلص، كاين اون ديمينيسيون دو لا تاي دو لا سيلول، كاين نقص في الحجم تاع الخليه، اون ديمينيسيون دو لا تاي دو لا سيلول معناها كاين ريتراكسيون دو لا سيلول. لو كان نشوفوا اكثر ونكبروا الصوره اكثر بالمجهر، نقربوا لا سيلول الخليه مليح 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 نشوفوها، نلقوا كاين لداخل كاين كوندونساسيون دو لا كروماتين. الكروماتين اللي موجود لداخل هنا راح يحدث له كوندونساسيون، تكثف، يزيد يبان بلي متكثف. الميزه اللي عند في لامور في المور سيلولير تاع في لابوبتوز اللي يختلف عن النيكروز. قلنا في النيكروز كان اكلاتمون ممبران بلازميك ويخرج له كونتينو على برا. في لابوبتوز لا، كاين انتيغريتي دو لا ممبران سيلولير. لا ممبران بلازميك، لا ممبران بلازميك يبقى كيما راه، يبقى تحافظ عليه. كاين ريتراكسيون، كوندونساسيون دو لا كروماتين، وكاين انتيغريتي دو لا ممبران دو لا سيلول. معناها هذا الممبران الخارجي هذا بلازميك، ممبران بلازميك يبقى انتيغر، معناها يحافظ على المحيط تاعو كيما راه، ما يحدثلوش انفجار. بالنسبه لو كونتينو قلنا لا كروماتين يحدث كوندونساسيون، لا سيلول كامله تنقص في لا طاي تاعها ويحدث عمليه ديمينيسيون دا طاي افيك ريتراكسيون. il va former. بعد واش راح يحدث في لابوبتوز؟ راح يتكون لنا هنا دي سبيس دو بول على شكل البول في اون روغار تاع الممبران بلازميك، راح يحدث على شكل دي بول ولا دي زومبول. هاد لي بول راح يتكونوا على الحواف تاع الممبران بلازميك في البورتور تاع الممبران بلازميك، هي اللي راح سو ديتاش دو لا سيلول، راح تنفصل على لا سيلول، تنفصل هاد لي بول كانها بعد ما دار الريتراكسيون تنفصل وتعود تنفصل على لا سيلول كامله هكذا. سو ديتاش دو لا سيلول اون ابوبتوز. لا سيلول اللي راها اون ابوبتوز يحدث فيها هاد لي بول، وبعد ينفصلوا يتكونوا من مع الجدار تاع مع لا ممبران بلازميك، وينفصلوا على سيلول مير هذه الام ويخرجوا خلاص ويكملوا. كون لابوبتوز بعد خلاص ولا لابوبتوز اي كومبليت، نقولوا هذا خلاص لابوبتوز كمل اكتفينا، واش يحدث؟ لا سيلول فا ديسباريتر، راح تختفي. كيف تختفي؟ il va être هاد لا سيلول
va être digéré par les cellules environnantes. معناها لي سيلول اللي حول لا سيلول هذه اللي راح دات لها لابوبتوز راح تاكلها، راح va être digéré par les cellules اللي جايين حداها بالقرب منها. هذيك لي سيلول راح ياكلوا هذيك، راح يديجيريو لا سيلول هذه اللي حدت لها لابوبتوز، وبالتالي لا سيلول فا ديسباريتر كومبليتمون. وهنا نقولوا باللي لاص حدث l'apoptose. Donc, c'est une fonction physiologique importante et particulière la fonction physiologique. Le rôle تاعها c'est pour éliminer les cellules indésirables, inutiles, par mort cellulaire programmée, le programme qui se trouve à l'intérieur de la cellule et qui va être activé pour faire l'apoptose. On a une rétraction de la cellule, condensation de la chromatine et l'intégrité, avec l'intégrité de membrane et la formation du bulle au pourtour de la membrane plasmique. La cellule va disparaître et va être digérée par les cellules qui se trouvent à l'environnement de la cellule. هذا بالنسبة la définition de l'apoptose. كاينة ملاحظة أخرى remarque في l'apoptose ما يحدثش انفلاماسيون، عكس لا نيكروز كاينة اون انفلاماسيون، كاين دي غلوبيل بلون كي جو راح ياكتيفيو لا غلوبيل بلون ويخدموا. هنا في l'apoptose ما كاينش اون انفلاماسيون، وانما كاين مور سيلولار بروغرامي سونز انفلاماسيون. Sur le plan biochimique هذا كنا نهضروا على السيتولوجيك. sur le plan biochimique واش يحدث في l'apoptose بالذات يحدث، تقدروا تزيدوها كمعلومه زايده ممكن ما كانش في الكور هذا، سي لو كليفاج دي بروتين. كاين دي بروتين في لا سيلول راح يحدث لهم عمليه كليفاج. واش معناها كاسور؟ كاين دي بروتين اللي رايحين يتكسروا ويتحطموا، هادو يحدث لهم كليفاج. وهادو البروتين دو كليفاج سيتو لي بروتين دو سيتوسكولات، سواء سيتوسكولات اللي يخدموا الهيكل تاع لا سيلول، سواء برا في الممبران سواء لداخل في النوايو وين كاين لا ديان. راح يحدث لنا كليفاج دو بروتين اللي موجود في الممبران اللي هي عمليه تكسر في لي بروتين، بحيث انه يحدث لهم بعد بونتاج دي بروتين. في النوايو راح يحدث كليفاج ثاني تاع لا ديان، وفي الكليفاج تاع لا ديان هنا راح يحدث حتى كذلك الفراكتور ولا الكليفاج تاع سيتوسكولات à l'intérieur de noyau وين كاين لامين هذا وين كاين لامين وين dans laquelle هذه في لامين dans laquelle repose la chromatine. وين كاين لا كروماتين على هذيك في الكوندنساسيون في لابوبتوز نلقاو كوندنساسيون دو كروماتين. علاش؟ لانه راه اللامين هذاك يحدث له عمليه كليفاج في السيتوسكولات تاعهم. هذا عموما سو كي اكسبليك لا كوندنساسيون دو لا كروماتين. كذلك قلنا يحدث لنا كليفاج دو لا ديان وراح يتكوبا فا تيتر كوبي لا ديان هذا يعطينا دي اون بيتيت مورسو قطعات. وكذلك كاينه موديفيكاسيون او نيفو دو ممبران بلازميك، لان الممبران بلازميك هذا متكون بار دو فوي كاين زوج دو فوي الداخل، يعني في مكونات مجهريه ميكروسكوبيك. يعني هنا سور لو بلون بيوشيميك كاين دي فوسفوليبيد. هنا في مكونات الاخر نلقوا الممبران هكذا فيه دي فوسفوليبيد على شكل دي فوسفوليبيد دو فوي تاع لي فوسفوليبيد. كاينين ليكستيريور خارج الخليه وكاين لانترن à l'intérieur de la cellule. هادو لي فوسفوليبيد اللي راهم متموضعين هنا qui sont situés في الممبران بلازميك راح يحدث لهم موديفيكاسيون. لا موديفيكاسيون شنو؟ كاين بعض لي فوسفوليبيد اللي موجودين هنا اللي كانوا على الانتيريور يعودوا على الاكستيريور في لابوبتوز، يتبدل التموضع تاعهم، كانوا لداخل يعودوا برا في لابوبتوز. هذا لا موديفيكاسيون هذه يستغلوها في دراسه لابوبتوز في لابوراتوار. كان دي تكنيك دي تكنيك اللي داروا يشوفوا لي فوسفوليبيد هادو اللي المفروض يكونوا على الانتيريور كي يلقوهم على الاكستيريور يعرفوا بلي كاين ان ديبي دو لابوبتوز، بلي كاين ابوبتوز
في لا سيلول قبل ما دير لا سيلول لا مور سيلولار تاعها اللي هي مور سيلولار بروغرامي، ويقدروا يكتشفوا ظهور لابوبتوز قبل ما يحدث لابوبتوز كامل. هاد لي فوي سبيسيفيك يسموهم لي فوسفاتي ديل سيرين. ديل سيرين يكونوا في العاده داخل الانتيريور دو لا سيلول، يعني في الفوي اللي جاي عند داخل مش جاي على برا، بصح في لابوبتوز هادو الفوسفاتيديل سيرين يكونوا على برا، موجودين على برا، ونقولوا كاين ابوبتوز في هاد لا سيلول بار دي تكنيك داروا في لابوراتوار. على كل حال نتوما سور لو بلون بيوشيميك لازم تعرفوا برك فقط بلي كاين كليفاج دو بروتيين، وكاين موديفيكاسيون دو مومبران بلازميك، كاين كليفاج كذلك تاع لاديان فقط، يعني ما كان له يعني في قضيه الفوسفوليبيد. هذاك هذه معلومات فقط زايده باش تكونوا على بالكم. ننتقلوا on va donner des exemples على لابوبتوز. راح نتكلموا على دي زيكزامبل. غنعطيكم دو زيكزامبل في الكا ناتورال، في الحاله العاديه، يعني ما كانش باثولوجي، ما كانش مرض، ما والو، في الحاله الطبيعيه اللي يحتاجها الاورغانيزم، اللي هو الاورغانيزم هيومان. كاين عندنا زوج، وحده دي لا في امبريونير، يعني من فتره الحياه الجنينيه دي لا في امبريونير. في لا في امبريونير كما تعرفوا انه لي دوا تاع لومبريون يكونوا لاصقين مع بعضهم في البدايه، في بدايه التخلق، في بدايه الخلق يكونوا متلاصقين، لي زيبوش هادو يكونوا متلاصقين، فيحدث ابوبتوز اونتر لي دوا هادو، اونتر لي دوا يحدث ابوبتوز بروغرامي اونتر لي دوا، فينفصلوا هاد لي دوا ويعودوا يعني لي دوا عاديين. معناها l'individualisation تاع les doigts de la main au cours de la vie embryonnaire se fait par apoptose des cellules qui sont situées entre les ébauches des doigts de la main. يعني الزيبوش هادو اللي موجودين بين الأصابع يحدث فيهم apoptose باه ينفصلوا ويعطونا أصابع. هذا مثال على l'apoptose في la vie embryonnaire، يعني في الحياة الجنينية. هذا وحده. كذلك نعطيك مثال اخر بلابوبتوز دو لا في ادولت، معناها الانسان كي يكبر كاين كذلك ابوبتوز اللي هو ابوبتوز نورمال اللي يحتاجه الانسان. فلابوبتوز بريزونت دو فاسون فيزيولوجيك شي لادولت، مثلا في لي ريغل دو لا فام، لي ريغل دو لا فام اون فان دو سيكل مونستريول، معناها عند المراه كتعود في العاده الشهريه تاعها، في الدورة الدموية العادة الشهرية، في الأخر تاع العادة الشهرية وين يكون يحدث لي راجل، وين يكون كاين الدم تاع لي راجل تاع الحيض. هذا هنا يتدخل لابوبتوز بور علاش؟ باه في جزء من ليتيروس، باه الخلايا تاع لي سيلول تاع ليتيروس، اون بارتي دو سيلول دو ليتيروس يحدث فيها ابوبتوز بور فير هادو يحدث من بعد يحدث لي ريغل، يتخلص من دوك لي سيلول اللي تكونوا اصلا في اون فان دو سيكل مونستريول. معناها على فان دو سيكل مونستريول كاين دي ريغل اللي يحدثوا بسبب هاد لابوبتوز، لي ريغل اللي يحدثوا بسبب لابوبتوز دو سيلول دو لوتيروس، لانه عاده اللوتيروس باه يحدث هادو لي ريغل يعود يوجد في لو مور تاع لوتيروس، راح يتكون فيه لو ني باه يستقبل هذوك لوف فيكوندي. اذا كان ما كانش اوف فيكوندي، معناها كاينش بيضه ملقحه، العش هذاك اللي كان يحضر راح لازمو يتمزق ويخرج على شكل دم، على شكل ديراجل. هذوك لي سيلول كيف حتى يتمزقوا ويعطينا دم، سي لابوبتوز. لابوبتوز سي اون فونكسيون فيزيولوجيك باه يحدث هذيك لي راجل. هادو مثالين بالنسبه لا فونكسيون فيزيولوجيك ناتورال نورمال دو لابوبتوز في الاورغانيزم. دونك راح نعطوا دي زيكزامبل اخرين باثولوجيك. اذا كان عندنا ترو دابوبتوز، يعني اكسيد دابوبتوز، معناها لابوبتوز يخدم بطريقه زايده عن الحد، يعني مش بطريقه منظمه بروغرامي، يعني غير عاديه. هنا كاين بعض الامثله نعطيها لكم. ممكن نشوفوا هذا في لي مالادي
خاصه النورو ديجينيراتيف. ما كي نقولوا نورو معناه في الاعصاب في الدماغ، وين كاين لي نورون وهذاك يحدث عمليه سي شغل تاكل في الخلايا تاع العصبيه تاع الدماغ. وهنا نشاهدوها في بعض الامراض مثل مرض الزهايمر. مرض الزهايمر اللي يسموه مرض الزهايمر، حيث في مرض الزهايمر يحدث عمليه تاكل في لي سيلول لي نيرفوز. كذلك المرض دو باركنسون، وين كاين هذاك المرض اللي فيه ترومبلومون، الرعشه افيك تجمد الجسم كذا. كذلك هنا في الباركنسون وين كاين لابوبتوز تاع لي نورون، العصبونات هذيك يحدث لها عمليه ابوبتوز، تاكل قبل الوقت، ولا تحدث ديسباريسيون تاع النيورون، يروحوا يضيعوا النورون ويحدث لا مالادي دو باركنسون. كذلك نشوفوا لابوبتوز في كيعود كاين ترو ديوكسيد في ليباتيت فيرال، وكاين التهاب الكبد بار دي فيروس. لي فيروس هذوك اللي رايحين يدخلوا الجسم ويحدث عمليه تاكل في لي سيلول ويحدث ابوبتوز. على كل حال هنا من بعد لازم يدخل التراتمو كذا. هذا بالنسبه ترو دابوبتوز. مثال اخر على با داسيك دابوبتوز، معناها لابوبتوز هنا قليل مش بزاف. هذا نلاحظوه خاصه وسجلوها في مليح هذه في اذهانكم في الكونسير. لا سيلول كونسيروز حنا نعرفوها بلي كاينه ملتيبليكاسيون انارشيك دي سيلول، كاين تزايد كثير في لا سيلول، في عدد الخلايا. لي سيلول انورمال باثولوجيك، المفروض هذه كاين دي زانومالي. لا سيلول كونسيروز سي اون سيلول انورمال يحدث فيها انومالي، المفروض لابوبتوز يتدخل ويقضي على هذه لي سيلول انوتيل، لي سيلول انديزيرابل. اما لهنا ما يحدثش، ما كانش اكتيفاسيون دو لابوبتوز، وبالتالي هنا راح يحدث لنا الكونسير. لا سيلول كونسيروز بريزونت دي زانومالي كي ديفري ديكلونشي لابوبتوز، وللاسف الشديد ما يحدثش لابوبتوز، وبالتالي الانسان هذاك يكون عنده لو كونسير. لو كونسير هو نوع كذلك يعني بصوره اخرى فيزيولوجيه، دو فاسون فيزيولوجيك، با اسي دابوبتوز. ان شاء الله نكونوا الممنا بالموضوع، وانهي رانا خلاص كملنا الموضوع، رانا في النهايه. والمره القادمه بحول الله راح نطرقوا لابوبتوز كدرس مع الدرس تاعكم المبرمج اللي موجود في البرنامج. الى ذلكم الحين ان شاء الله تكونوا فهمتوا الموضوع، وانتظر منكم اقتراحات ان شاء الله في القناه. ودمتم في رعايه الله وحفظه. ما تنسوش فقط تضغطوا على زر الاعجاب والمشاركه والجرس، بهكذا نقدروا نواصلوا في اعطاء هذه الدروس بنشاط وبجديه وباستمراريه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.